ما وقع بالضبط هو اننا دخلنا، خدينا بليصاتنا، دخلت اللجنة الوزاريه، خدا الكلمة بن موسى كيقاد الاجواء وكيلطف الاجواء، دوز الكلمة للقجع كذلك قام بنفس الام بالمساله، السكوري وخدا الكلمة غميميط، خدا الكلمة غميميط. المهم مشى في الطرح نتاع المطالب تقريبا نفس الطرح ديالنا مشينا فيه كاملين، لا هو مال التنسيق الوطني لا التنسيقيه الثانوية والتاهيل، نفس الطرح نفس النقاط اللي توافقنا عليها وكانت في التوجه العام بلا ما نعاودو نذكروها، راه هي اللي مذكورة ونعاودو نذكروها. المهم 6 ولا 7 النقاط. من بعد المهم القجع خدا الكلمة وبداو كيهضروا مع الفئويه من الفئويه، الملفات الفئويه كذا من لا الكلفة راه كذا راه كذا. في المهم قال لك شنو هي شروط العودة؟ شروط العودة فاش خدينا الكلمة حنا حددنا شروط العودة في ذاك النقاط النيت، ذاك النقاط نتاع السحب والادماج المتعاقدين واطر الدعم المفروض عليهم التعاقد، الزيادة الاجريه، سميتو استرجاع المبالغ المقتطعه، التراجع عن التوقيف عارفين الاساتذة والمحاكمات الى اخره الى اخره، والملفات الفئويه بطبيعة الحال. طلبوا واحد المهلة والتشاور اللي تقريبا 35 دقيقة هما في مكتب السيد الوزير. من بعد خرجوا على اساس انهم عندهم واحد في العشية عندهم جلسه مع جوج النقابات، العدالة والتنمية و l'ODT، وقالوا لنا راه غادي نرفعوا هذا الشيء هذا لرئاسة الحكومة ونستشروا معاهم وغدا غنعطيكم العرض الحكومي. انا كنقل لكم الصورة وكنقل لكم ما حدث بالضبط. هذا ال audio بغيتو تبارطاجيوه بارطاجيوه. Please subscribe and click notification bell.